السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح نحضر لكم وصفه مطلوع سميد فقط على الطريقه تاع زمان، على الطريقه التقليديه بدون اي اضافات. يعني ما راح نديروا لهم حتى اضافه لا حليب غبره ولا حتى شيء، وحتى يعني الفرينه. راح نخدموه بالسميد ويجي من اروع ما يكون. خبز ناجح خاصة للمبتدئات، يعني مستحيل بهذه الطريقة ما ينجح لكمش. يجي خفيف ويجي ماشي معجن كما راكم تشوفوا. يعني مهما كانت نوعية السميد راح ينجح معكم. تبعوا برك الخطوات، يعني كل خطوة فيها السر تاعها لازم نتبعوها باش ينجح معنا هذا المطلوع. ان شاء الله يعجبكم. الى عجبكم البنات كلا هذا ما تنساوش تخليو الإعجاب والبارطاج والاشتراك، وخليو تعليقاتكم فضلا وليس امرا. ونبداو بسم الله وعلى بركه الله في المقادير وطريقه التحضير. هنايا شوفوا البنات، انا عبرت هنايا بالكاس، درت 5 كيسان تاع السميد تاعي كما راكم تشوفوا. انا هنايا للامانه البنات خلطت سميد المتوسط مع سميد رطب، يعني من الافضل نخلطوه ولا نديرو سميد متوسط يكون رايح للرطب، يعني ما نديروش هذاك السميد اللي يكون رطب كامل. هكذا انا خلطت سميد رطب مع سميد المتوسط. ونزيد هنايا راح نشمخ السميد تاعي هكذا بالماء. ندير الكاس الاول الماء يكون دافي، والكاس الثاني نحطه بالتدريج. هكذا في الاول مرحله نشمخوا السميد تاعنا، يعني من الافضل نشمخوه ونخليوه يرتاح هكذا باش تجينا يعني الطريقه سهله. انا كملت كامل الكاس الثاني، يعني هذه الكميه درت لي 2 كيسان تاع الماء. هكذا نلم العجينه تاعي. من الافضل هذه الخطوه نديروها يعني على الاقل ساعه مقبل، هكذا باش السميد تاعنا يرتاح ويجينا يعني العجن تاعو يجينا سهل. وهنايا اللي ما تقدرش تعجن، يعني تكون مريضه في ما تقدرش تعجن، نقدروا هاد الخطوات نديروهم في البيتران عادي. شوفوا العجينه كيفاش تكون، لازم تكون حاكمه روحها، ما تكونش يعني ما نشمخوهاش بزاف وما نخليوهاش يابسه. هكذا نجيب كيس بلاستيكي ونغطيها ونخليها على الاقل تريح، يعني قد ما تريح قد ما راح تعطيكم الطوع في الخدمه. قد ما تخليوها يعني تريح 2 سوايع 3 مليحه. انا هنايا صراحه خليتها ساعه باش نكمل يعني التصوير. المهم نشمخوها من قبل بوقت يكون يعني من ساعه للفوق ولا نص ساعه للفوق. هكذا هنا في هذه المرحله بعد ما ريحت نجي ندلكها. هكذا حطيتها فوق البلون دو طرافاي وندلكها بهذه الطريقه هكذا وهي ناشفه بلا ما نزيد لها الماء. ندلكها هكا حوالي 5 دقائق ولا حتى اللي نشوفوها يعني تولي طريه وتولي تلصق شويه في يدنا. يعني دير هذوك الفقاعات، تسمعوها كيفاش شغل تطرطق ودير هذوك الفقاعات. نغطيها هنا في هذه المرحله، نغطيها بكيس بلاستيكي ونروح نحضر الخميره. هنايا في اناء ولا في بول نحط ملعقه كبيره تاع خميره الخبز. انا كنت ضبط لها غير شويه، احنا على حسب الحال، اذا كان الحال سخون نقدروا نديروا غير ملعقه راح تكفي. زدت لها ملعقه كبيره تاع السكر، وزدت 2 ملاعق كبار تاع الفرينه. هنايا البنات الفرينه نقدروا نعوضوهم بالسميد اللي تحب، يعني الخبز تاعها يكون 100% السميد. وزدت هنايا كاس تاع الماء يكون دافي. نحركهم هكذاك مليح حتى اللي تنحل كامل هذيك المكونات ونخليها في جهه تتفاعل. نعاود نولي العجينه تاعي، شوفوا كيفاش راهي، يعني راهي مدلوكه مليح بلا ما كثرت عليها بلا والو. شوفوا كيفاش راهي دير هذوك الفقاعات. هنا نعرفوا العجينه تاعنا راهي مليحه. هنا نجيب كاس تاع الماء يكون دافي. شوفوا نلاحظوا العجينه تولي تلصق غير وحدها، يعني هنا راهي مدلوكه مليح. هنايا نبدا نرش فيها غير بشويه تاع الماء، ما نكثروش البنات، نديروا حسابنا لهذاك الكاس تاع الخميره اللي راه يعني الكاس تاع الماء هذاك تاع اللي وجدنا فيه الخميره. هكذا نرش غير بشويه ونعجنها هكذا بالدبزه، يعني ماشي بزاف غير شويه برك هكذا. خطره دائما كيما يعني العجين نقلبوه من كامل لي كوتي هكذا ونعجنو بهذه الطريقه. يعني هذه الطريقه تقليديه تاع زمان، يعني طريقه مضمونه وناجحه 100%. وكما قلت يعني اللي ما تقدرش نقدروا نديروا هذه الخطوات كامل، نعجنوا العجينه تاعنا في البيتران. هكذا نقعد نرش ونعجن حتى اللي نحس العجينه تاعي ولات طريه. هنايا البنات في الاول مازال ما درنا لهاش الملح، يعني في الاول تكون هكذا طريه. اون فوا نديروا لها الملح تشد روحها. هكذا نعجن او ميم طون راني ندلك هكذا باش ندخل لها مليح هذيك الكميه تاع الماء.
شوفوا كيفاش تولي ما شاء الله هذيك العجينه تولي هايله بهذه الطريقه. انا بعد ما نكمل ندخلها كميه تاع الماء، يعني سا ديبون كيفاش تدي لكم الماء، كاين سميد اللي يشرب وكاين اللي ما يشربش. انا هنايا درت لي نص، يعني اقل شويه من نص كاس تاع الماء هذاك اللي درته، يعني نرش غير بشويه، يعني درت لي اقل من نص كاس. كما قلت سا ديبون هنايا السميد كاين اللي يشرب وكاين اللي ما يشربش، حتى اللي تحصلوا على عجينه تكون طريه نحبسوا. نجيب هنايا ملعقه كبيره تاع الملح، انا كنت درت يعني شويه وزدت نقصت شويه، تكون ممسوحه البنات ما تكونش معمره مليح. وهنا على حسب الذوق، دائما الملح يبقى على حسب الذوق تاعكم. حطيت هذاك الملح ونزيد له شويه، يعني واحد الربع كاس تاع الماء، نذوب مليح هذاك الملح في الماء يكون دافي، وندخلو بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا في العجينه تاعي. هنايا نجي ندير شويه تاع السانوج هكذا، يعني لازم نديرو السانوج، يعني اللي ما تحبوش ما تقدر، يعني تقدر تستغنى عليه. فوالا هنايا كما راكم تشوفوا نعجنها بهذه الطريقه. هكذا هنايا في الاخير ندلكها شويه، يعني نخبطها هكذا كما راكم تشوفوا بيدي. وهنايا نجي ندير لها الخميره تاعها. انا صاي العجينه تاعي يعني راهي معجونه مليح. نحط هذيك الكميه تاع العجين هكذا وندخلها بهذه الطريقه، نكمل نعجنها. نتوما البنات الا خفتوا العجينه تاعكم تجرى لكم ولا ما ديروش كاس كامل تاع الماء في الخميره، ديروا غير نص، ولا يعني غير نص كاس راح يكفيكم هكذا باش ما تغلبكمش هذيك الخميره. نشوفوا ما شاء الله العجينه تاعي كيفاش راهي تطرطق غير وحدها، يعني راهي ما شاء الله. نحطها هكذا فوق البلون دو طرافاي بعد ما دخلت لها مليح هذيك الخميره، نزيد ندلكها هكذا باش تدخل كامل مليح بهذه الطريقه، يعني ماشي بزاف غير شويه برك هكذا. والعجينه تاعي راهي واجده، شوفوا ما شاء الله كيفاش راهي، يعني كي تشوفوها دارت هكذا يعني اللي راهي خلاص، راهي العجينه تاعنا راهي معجونه مليح. نجيب هنايا ريسيبيون ندهنو مليح هكذا بالزيت باش ما تلصقش، نزيد شويه ندهنها من الفوق ونغطيها بكيس بلاستيكي ونخليها في مكان يكون دافي باش يعني تخمر. نخليها هنايا حتى لين نشوفوها ضعفت في الحجم تاعها، يعني خمرت مليح. شوفوا كيفاش هنايا بعد ما خليتها هنايا حوالي على حسب الحال البنات قادره تدي لكم 30 دقيقه ولا اكثر. الا كنا في البرد يعني تقدر تدي لكم اكثر من نص ساعه. المهم نتوما كي تشوفوها طلعت يعني حتى اللي خمرت مليح، نكسروا هذيك العجينه نعاودوا نهبطوها كامل ونقسموهم. انا هاد الكميه درت لي 3 خبزات يعني متوسطين. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا نقرصوهم ونجيب هنايا بابي كويسون. انا هنا رشيته بشويه تاع الفرينه، كيما نقدروا ما نديروهاش هكذا باش برك ما يلصقليش. نحطهم هكذا، نحطهم فوق البابي كويسون باش تجينا سهله خاصه للمبتدئات. يعني هذه الطريقه راح تساعدكم يعني باش تجيكم سهله باش ترفدوه. هكذا نحطهم كامل ونغطيهم ونخليهم حوالي 5 دقائق ونعاود نولي ليهم باش نحلهم. فوالا كيما راك تشوفوا دائما نحطوا لهم هكذا، نفرشوا لهم حاجه باش خاصه هكذا في زمان البرد باش بالخف يخمروا. هنا بعد ما فاتت 5 دقائق يعني نجي نخبزهم. هنا تحبوا باليد ولا كيما درت انايا هكذا بالحلال نحلوهم. انا حليتهم المطلوع تاعي ما نحبوش يكون خشين بزاف، حليتهم يعني حليت المطلوع حليته رقيق. اللي تحب المطلوع تاعها يكون شويه طالع يعني يكون شويه خشين، نقدروا نتوما تتحكموا في السمك تخليوه شويه خشين على اللي درتو انا. هكذا نحلو نحاول كيفاش نديرو على شكل دائري بهذه الطريقه. هكذا نحلو نزيد يعني نحلو بيدي ومن بعد نحي بالحلال نحي كامل هذيك لاطخاس تاع اليد. وشوفوا السمك تاعو كيفاش راه كيما قلت لكم انا درتو شويه رقيق. تقدروا اللي تحب المطلوع تاعها شويه خشين تخليه شويه يعني ما تحلوش كامل هكذا. نكمل كامل الخبزات بنفس الطريقه نحلهم ونغطيهم ونخليهم في مكان يكون دافي باش يخمروا. يعني هنايا كيما قلت دائما على حساب الحال. المهم نشوفوهم ضعفوا وما نخليهمش يبقاو بزاف. هنايا كنت درت الطاجين تاعي يسخن من قبل ب10 دقائق.
هكذا. كي راح نحطو على نار تكون متوسطه، ما تكونش عاليه بزاف باش ما ينحرقش وما تكونش قليله. فوالا نحطو به بالبابي كويسون هكذا. يعني هاد الطريقه راح تجيكم سهله باش ترفدوه. ولا شفتوا هاد الفقاعات هكذا طلعوا، نقدروا غير بالكوردون يعني ندخلوا الكوردون داخل وراح يهبطوا هكذا. ومن بعد كي نشوفوا الخبزه تاعنا صاي نشفت، نجبدوا هذيك البابي كويسون نحيوه ونقلبوا الخبزه تاعنا ونقعدوا ندوروا فيها بهذا الشكل هكذا باش تطيب كامل كيف. وإلا ما طابتش مليح من الجهه التحتانيه نقدروا نعاودوا نطيبوها، نقلبوها ونخليوها طيب. هنا البنات اللي تحب دوك الحوايج كامل تحمرهم، نقدروا نحمروهم في النار. انا خليتهم هكذا، يعني الخبزه تاعي راهي طيبه. هنا بعد ما كملت طيبتهم كامل، يعني الخبزه الاولى كلاوها هكذاك سخونه. وهاولا الشكل تاع المطلوع تاعي هنايا في الاخير يعني جا ما شاء الله. واش نقول لكم، يعني جا خفيف. وشوفوا ما شاء الله الداخل جا مهوي، يعني ما يجيش معجن. الخبز تاع السميد يجي ما شاء الله. شوفوا كيفاش جا، يعني جا روعه. يعني سهل في التحضير تاعو، برك تبعوا الخطوات وراح ينجح معكم بالتاكيد، يعني خاصه للمبتدئات. هذه الطريقه التقليديه مضمونه وناجحه 100%. شوفوا ما شاء الله كيفاش جا، يعني ما يجيش خشين بزاف كما قلت، ويجي ما شاء الله. وهذه هي الوصفه تاع نهار اليوم البنات. ان شاء الله تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنساوش تخليو جا من الفيديو وخليو رايكم في التعليقات والبارطاج. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.